الحمد لله الذي رزق العباد قوة لدحض الباطل، والصلاة والسلام على المرسل الخاتم أفضل الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم، الذي قام بإبطال الباطل، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فحضرة رئيس البرنامج الميمون وسادة الأفاضل وزملائي في الدروس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني أريد أن ألقي خطبة عربية وجيزة حول موضوع الإمام محمد قاسم النانوتبي وجهوده ضد الارتداد. فالالتماس منكم جميعا أن تلفتوا أنظاركم إلى خطبتي وتستمعوا إليها بكل جد ونشاط. أيها المستمعون الكرام، إن التاريخ الإسلامي حافل بأولئك العلماء الكبار والمشايخ العظام الذين خدموا العلم والدين وأدهشوا العالم كله بأعمالهم البديعة وخدماتهم الجليلة، حتى أن التاريخ الإسلامي بل التاريخ الإنساني كله يباهي بهم، ولا تزال أسماؤهم تلمع على سماء العلم والمعرفة. في القرن التاسع عشر الميلادي ظهر على أفق السماء جندي باسل وبطل إسلامي وقائد عظيم، ألا وهو شخصية الإمام حجة الله بين الأنام الشيخ محمد قاسم النانوتبي، مؤسس الجامعة الإسلامية دار العلوم ديوبند. فلهذه الشخصية العبقرية الفذة تاريخ مشرق مملوء بالدفاع عن الإسلام، وله مآثر غراء ضد الحركة الارتدادية التي قام بها الإنجليز الغاصبون. أيها الحضور الكرام، لما دخل الإنجليز الهند وأثبتوا فيها براثن استعمارهم، وجاءوا معهم بالحاد وعواسف المنافقة والتبشير، وبثوا دعاتهم في أوساطين المسلمين المختلفة ليصرفوهم عن دينهم وعقيدتهم وإيمانهم ويقينهم، وليزينوا لهم المسيحية والكفر بمكائدهم ودسائسهم. فاستيقظ العلماء وفهموا دسائسهم، وعلى رأسهم الشيخ محمد قاسم النانوتبي رحمه الله. تفتن العالم الرباني نواياهم الخبيثة التي كانوا يضمرونها في أنفسهم، فاستعد لمقاومة الإنجليز وإبطال مؤامراتهم التي دبروها ضد الإسلام والمسلمين. وقام الشيخ محمد قاسم النانوتبي مناظرات عديدة مع الأساقفة، ورفض أفكارهم ورد على تخيلاتهم الباطلة، وهزمهم في جميع الميادين حتى اضطر الإنجليز أن يخرجوا وغادروا الهند. أيها الزملاء والعلماء، ولم يقتصر الشيخ على دحض أباطيلهم فحسب، بل تصدى للفتنة الآن
وقام مناظرات عديدة مع قائد الآليين ديانا سرسوتي، وهو أشد عداء على الإسلام والمسلمين. ومن أشهرها مناظرات أقيمت في بلدة نوركي. في هذه المناظرة لم يقم سرسوتي أمام الإمام محمد قاسم النانوتبي، وهرب مخافة أن ينفضح ما بين أتباعهم الكاذبين. وقد أسفرت هذه المناظرة عن فوز المسلمين وهزيمة سرسوتي وفضيحته في دعواه. وتبعا لهذه الفكرة النبيلة أقام الإمام النانوتبي سدا منيعا أمام الفتنة المسيحية والفتنة الآلية وعواصف الإلحاد الديني، ووضع حجر أساس دار العلوم ديوبند التي لم تزل ولا تزال تدافع عن الإسلام والمسلمين منذ تأسيسها إلى يومنا هذا. فالشيخ محمد قاسم النانوتبي هو الإمام الرباني، إمام الحرية والاستقلال، إمام تحرير بلاد الهند من براثن الإنجليز ودسائسهم ومكرهم وخداعهم. هذا هو الإمام الرباني الذي كان يعلم في المدرسة درس التوحيد ودرس السنن النبوية، وكان بطلا قويا في ساحة الحرب وحقل الجهاد ضد المعترضين على الإسلام. هذا هو الرجل الذي كان نموذج الجيل الأول الإسلامي من الصحابة الكرام الذين كانوا أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود. أسأل الله تعالى أن يجعلنا مثل آبائنا ويوفقنا لاتباع طريقهم في حياتنا الشخصية والاجتماعية. آمين يا رب العالمين. وأكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.